مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوكس تي في. جايز اليوم رح نكون عم نعمل سوا أكلة هينة وصحية وما بدها كتير وقت والمفروض إنه تكون طيبة. هلا أنا صراحة أول مرة هالأكلة رح كون عم بعملها وأول مرة بشوفها، والأكلة هي بيتزا صحية من دون عجين. بعرف إنه شغلة غريبة بصراحة، أنا استغربت بالأول، بس رح جرب أعملها بالضبط مثل ما شفتها بالفيديو وإن شاء الله تزبط معنا. يلا نبلش سوا. أول شي رح نكون عم نستعمل قرنبيط حجم وسط. من بعدها بدنا نحط القرنبيط بالمونينكس. نرجع بدنا نجيب مقلاية ونحطهم بقلبها. اوكي، انا مثل ما شايفين ما حطيت كل الكمية، انا برأيي تحطوا 250 جرام، بعتقد بتكون كمية منيحة. هلا اللي رح نعمل رح نحطهم على النار لمدة 10 دقايق وبدنا نضل عم نحركهم. بعد ما يكون صار لهم 10 دقايق بنشيلهم، نرجع بنجيب بيضة بنحطها بجد، بنحط ملح وبهار اسود وبنرجع عم نخلط. وبنرجع بنحط رشة موتزاريلا، يعني ملعقة كبيرة تقريبا. وبهالوقت بدنا نكون عم نحمل الفرن. من بعدها بنجيب القرنبيط ونحطهم فوق ونرجع عم نخلط. بعد ما حركناهم منيح بنجيب صينية تفال ونرجع بنظبط لها شكلها. شو قولكم رح تزبط؟ انا لحد هلا حاسسها انه رح تزبط وان شاء الله تطلع طيبة. وهلا بدنا نحطها بالفرن لمدة ربع ساعة، بس اكيد بدنا نكون محميين الفرن بالاول. بالوقت اللي بتكون بالفرن رح كون عم قص فليفلة حمراء، فليفلة صفراء، بندورة، واخر شي نص بصلة. بعد ربع ساعة بنطلع عليها. ما بعرف إذا مبينت لكم منيح، يمكن هيك أوضح لكم. هلا اللي بدنا نعمله إنه رح نحط الانجريدينتس تبعها. رح حط أول شي كاتشب، طلعة بتشهي. رح ارجع احط زعتر، رح احط فليفلة، بصل، بندورة، واخر شي رح نحط قشقان.
بدنا نرجع نحطها بالفرن. صراحة أنا كتير متفائل، ما بعرف حاسة ظابطة، إن شاء الله ما يخيب ظني، إن شاء الله تكون الطعمة كمان طيبة. مثل ما شفتوا ما فيها شيء أبدا بنصيح، ما عدا أكيد الموتزاريلا، ومثل ما شفتوا حطينا بس ملعقة كبيرة بالأول مع البيض، ورجعنا حطينا رشة من بعد ما حطينا الخضرة. فهيدي البيتزا بيطلع فيها بحدود 340 كالوري، واللي هن ما يعتبروا شيء أبدا. فخلونا نشوف. يلا واو، عن جد طعمة كتير طيبة. ما بدي اقولكم مثل البيتزا العادية احنا بتفكرون عم كذب، بس صدقوني كتير قريبة إلها. على فكرة كتير شوب، الحرارة برا هالكم يوم 40، فكارثة. خلوني فرجيكم كعبة. ما بعرف إذا مبينت لكم. صدقوني مثل العجينة، عن جد شي غريب. ما كنت اتوقع صراحة انه تزبط معي، بس انا لما اشوف شي بحب جرب بايدي يعني لحتى اتأكد اذا مزبوط او لا. وهيدي عن جد بيتزا صحية ورهيبة، مش معقول ما اطيبها. ولا عصيرة الشوب هلا بدي اضطر صير اطلع اسقي كل يومين، لانه الشمس كثير عم تكون قوية، كثير عم بتعب يعني. بين الارض بدي اطلع اسقيها، امبارح مش نايم شي ابدا، واليوم عتلان هم التصوير تبع هذا الاكل. اليوم نحن التنين، وهلا عم صوره، بدي ارجع اطلع اسقي، وبدي ارجع اعمل اديتنج لهيدا الفيديو. فصراحة عن جد كتير عم بتعب. المهم يكون عم يعجبوكم الفيديوز اللي عم بعملهم، انا هيدا الشي بيكفيني. اكتبوا لي بالكومنت شو الاكل اللي انتم بتحبوها لو دسمة، حتى بركي بنقدر نشوف طريقة نعملها بطريقة صحية وما تكون بتنصيح. اخر قطعة عن جد جربوها، صدقوني ما بدي اقولكم مثل البيتزا لحتى ما تفكروني عم كذب، بس كتير قريبة للبيتزا يعني، عن جد شي رهيب. عن جد غريبة عن غير اختراعات الانسان كيف بتطلع، انه بيض مع قرنبيط. عن جد مين بفكر بهيك شي؟ رائع. كثير شوب مش معقول. اكتبوا لي بالكومنتس اذا فيش دسر بتحبوا اني اعمله بس يكون دايت اكيد. طيب انا رح ودعكم من هون، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. ما تنسوا تكتبوا لي بالكومنت شو الاكل اللي انتم بتحبوها، وهيك بنكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. ما تنسوا تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.